السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في لايف جديد محل توب ارتيكل بسوق القريعة. واليوم ان شاء الله غادي نبارطاجيو معكم بزاف ديال لي زانفورماسيون، بزاف ديال المعلومات. الناس اللي سولونا على الافتتاح امتى غادي يكون محل جديد اللي بتيط من الليل، ان شاء الله غادي نعطوكم ان شاء الله النهار اللي غادي يكون فيه، وكذلك غادي نديروا معكم واحد الجولة على اهم المنتوجات اللي غادي تكون سواء في المحل ديال القريعة ولا المحل ديال تيط من الليل. فاول حاجه كنبغي نشكركم بزاف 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 على التفاعل الطيب ديالكم، على التشجيعات ديالكم، التواصل الدائم ديالكم، الدعاء ديالكم، لي كومونتير كاع لي كومونتير اللي بارطاجيو معنا السيدات ولا الناس بصفه عامه، راني قريتهم وجاوبت عليهم بواحد بواحد. فشكرا لكم بزاف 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 على الدعم ديالكم. والناس فرحوا بزاف حيت فتحنا المحل الثالث. عندنا المحل في القريعه، المحل الاول اللي هو هذا اللي كنصوروا فيه منتجات الانترنت، والمحل الثاني اللي فيه السعاديل اللي فيه الاواني المنزليه وهذوك التويشيات المرخمه والاواني المنزليه التركيه الراقيه. والمحل اللي في تيط من الليل هو ان شاء الله اللي غنبارطاجيو معكم ان شاء الله المنتجات اللي فيه، وغادي نديروا معكم لايف من قلب الحدث من المحل مباشره. فاول حاجه ندير واحد الجوله على المنتجات اللي كاينين، وشنو هاد المنتجات علاش كيصلحوا، واش هاد المنتجات غيكونوا في المحل ديال تيط من الليل. فبالنسبه للمنتجات اللي كيسول على المنتجات اللي كاينين، غيكونوا جميع المنتجات اللي عندنا هنايا في سوق القريعه غادي يكونوا في تيط من الليل. بالنسبه للعنوان ساهل، الناس اللي ديال تيط من الليل سولوا على مسجد فاطمه الزهراء. مسجد فاطمه الزهراء سولوا عليه، راه غادي يوريوه لكم، راه مسجد كبير معروف، والمحل جا مقابل مسجد فاطمه الزهراء. ان شاء الله نديروا لكم فيديو باش تشوفوا المحل بالضبط الموقع فين جا، حدا واحد السيد مول التمر صديق ديالنا واخ ديالنا. ان شاء الله راه غادي نديروا لكم واحد الجوله عنده تا هو توشيات واعرين. فبالنسبه للمنتجات كل حاجه لاش كتصلاح وباش غادي تنفعنا هاد المنتجات هذه في الدار، يعني هاد الادوات باش غتعاوننا في الدار بصفه عامه او في البيت او في الحياه ديالنا اليوميه. فالناس اللي حاولوا ما امكن تبارطاجيو هذا اللايف مع كاع الناس اللي مهتمين بهاد المنتجات. هذا لي زارتيكل اللي غادي غيكون هذا المنتج هذا اللي كيغطي به السبرديله باش ما يعمرش بالغيس ولا اي حاجه، سيرتو ايامات ديال الشتاء. عفوا ما غنجاوبش على لي زابيل، ان شاء الله نسالي اللايف، واللي عنده شي استفسار ولا تساؤل يخليه ليا، راه غادي نجاوبوا ان شاء الله عليه. كاين هاد ستيكي بادي كتحيد اي حاجه ديال الخمله الزغاب، اي حاجه كما بغات تكون نوعها كتحيدها سواء في الفراش، فوطويات، طوموبيل، ليهوس، اي حاجه. هذه حتى هي راه غادي كاين هاد المنتجات كاع اللي غنبارطاجي معكم دابا كلهم غتلقاو ان شاء الله في المحل ديال تيط من الليل. بالنسبه لهاد المصحح الاصبع او مصحح الابهام، هذا تا هو راه كاين باندا كدار باش ما كتخليش هذاك الصبع الكبير يعواج، كتعطيه واحد الفورمه ديالو وتقدر تلبس فوق منه التقاشر. كاين هاد البولات هادو لاد، هادو كيداروا في المرايه وكيشعلوا بثلاثه الالوان، بالصفر بالبيض وباللون بلونيش. هادو كيداروا كيعطيو واحد الجماليه في المرايه ديال بيت النعاس، وفي نفس الوقت السيدات كيستعملوهم بزاف باش كيبين لهم وجههم بشكل واضح، وفي نفس الوقت كتجيك واحد الديكور واعر في المرايه. بالنسبه للمنتجات الاخرين انا غادي نبارطاجي معكم حاجه بحاجه. هذه كيحيدوا بها القمل في الشعر بالنسبه للدراري الصغار، بزاف ديال الحوايج. بيديفاك المعروفه اوريجينال، بيديفاك كتحيد الجلد الميت بواحد الطريقه اللي خطيره جدا وعمليه روشارجابل، يعني تتشارجيها وعندها الروشونج ديالها. كاليتي زوينه، كاين كاليتي عاديه، كنحاولوا ما امكن نجيبوا كاليتي مزيانه ونجيبوا العاديه باش الناس اللي كيبغي العادي تنقولوا ليه ها هو، اللي كيبغي المزيان كنقولوا ليه ها هو. هاد اللومب، هاد المرايه لومب كتجي فوق حتى هي بحال الشكل ديال هادي، غير هو هادي. شكرا بزاف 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 على التفاعل ديالكم، على لي جيم، على لي كومونتير، راه تبارك الله ما شاء الله. شكرا لكم بزاف بزاف، يعني كلمات شكرا قليله في حقكم، بارك الله فيك. كاين هاد الرجلين ديال السيليكون، رجلين ديال السيليكون باش كتمنع تشغل الاقدام، بزاف ديال الحوايج. كاين هاد البرودوي ديال السياره، هاد الليد ديال السياره كيركب في لاليم سيجار، كيعطيك واحد الجماليه زوينه في السياره لداخل، كتشعل بالضوء. كاين هاد الكاس هذا
كيتحل. بغيتي دير فيه قرعه الماء، كاس ديال القهوه، بغيتي دير فيه تشيبس، دير فيه اي حاجه ما كتعاونك انك ما ترونش لك الدنيا. في مثلا كنتي كتاكل في السياره، ولا بغيتي دير شي كاس القهوه، كنتي غادي شاد الطريق، ولا عندك شي قرعه الماء بغيتي تحطها، يعني فليكسيبل. وفي نفس الوقت ما كيخليش هذاك السائل ولا هذيك الحاجه كتدفاك ولا كترول لك الدنيا. كاين هاد العجلات ماكينه الصابون كتمنع الاهتزاز ديال ماكينه الصابون. هادو كاين كاليتي مزيانه وكاين كاليتي عاديه، اللي بغى المزيانه كاينه، اللي بغى العاديه كاينه. الميني هاشوار هادشي كامل، هاد الموديلات كاع كاملين اللي غندوز دابا كلهم كاينين في محل ديال تقم الليل. ان شاء الله راه اللي جا المحل الافتتاح ان شاء الله راه غادي نلونسيوه في الاخر ديال اللايف. بقاو معنا حتى الاخر ديال اللايف، وان شاء الله راه غادي نلونسيو لكم النهار اللي غادي يكون فيه الافتتاح. الميني هاشوار عندك تومه، عندك بصله، ماشي بصله عفوا، عندك تومه، عندك مثلا فاكهه، بغيتي ديري شي كيكه مزروبه تديري فيها الفاكهه يعني مهرمشه، هذه كاوكاو اي حاجه صغيره كتهرمشها. فلفله هاي خطيره وحاره تبارك الله، حاره روشارجابل، كتشارجها من هنا بطريقه زوينه وعمليه. هاشوار ديال الخيط هذه حتى هي كدار غير الحوايج اللي هكا صغار، ماشي البصله ماشي سميتو. واللي يستعمل هذا الهاشوار ديال الخيط يستعملها بواحد الطريقه اللي ما يفورسيش عليها، لان لا فورس عليها كتقطع عليها الخيط. يعني الانسان اللي يستعملها غير لشي حاجه اللي تكون هكا بسيطه في الخدمه ديالها. وفي نفس الوقت الا كان تيستعملها ما يجرش مزيان، الا جر بالجهد غيهرز، غادي يقطع هذاك الخيط ديالها. من الاحسن شي حاجه اللي يجرها انسان يستعملها بالعقل. كاين هاد الميني هاشوار، كاين هاد الطحانات ديال العطريه وديال القهوه، هما راه فيهم الاشكال ديالهم. كاين هاد الشكل هذا اللي كيبغي حاجه عاديه كاينه، اللي كيبغي حاجه مزيانه كاينه، هما كاين ديال الطاليان وكاين هادي. كاين هاد الهاشوار حتى هي خطيره جدا، البصله الربيع اي حاجه. الكاس ديال البلاستيك ولكن موتور تبارك الله ناضي وزوين اللهم بارك. وكاين هاد الخلاط حتى هو كاين موجود، كاين بالخلاط كاين بلا خلاط. كاين الروبو ايكو، هذا دير ضجه في الانترنت، روبو كيدير لك اي حاجه، سونتروفيغوز، بغيتي تهاشي اللحم، بغيتي تطحن العطريه، بغيتي دير العصير، والموتور فيه مجهد تبارك الله. كاين هاد البلونجوار هذا، كاين هاد القطاعه هذه بغيتي تستعملها يدويا بلا ما دير مثلا هذوك بلا ما تخدم الضوء. هذه هاشوار تتهاشي فيها 3 ديال الماس، كتهاشي اي حاجه، يعني الخضره الفاكهه اي حاجه يدويه، غير كتدور يدك كتهاشي اي حاجه كما بغات تكون نوعها. كاين لي ساشي سوفيد راه ما بقاش فيهم بزاف، الناس اللي كيبغيو يربحوا ليسباس في الخزائن البلاكارات هما راه كاينين فيهم القياسات، كاين 70 على 100 وكاين 60 على 80. كان العبار الكبير 80 على متر و10 راه ما بقاش. كاين هادو ديال القدام كيحميو الاقدام باش ما يديروش، باش ما كيتشقوش، في نفس الوقت يعني كيعطيو واحد الاريحيه في الرجل. كاين هذا حتى هو راه كاين كاع هاد اللي زرتك اللي كندوز لكم دابا كلهم كاينين في محل ديال تكمل الليل. غادي نديرو ان شاء الله لايف من تماك ان شاء الله باش تشوفوا لي زارتيكل وتشوفوا المحل وتعرفوا على البلاصه فين جاو، وان شاء الله يكون خير. ان شاء الله هادشي كامل مجهودات داريناه على قبلكم، فريق عمل طوب ارتيكل كامل مستعد باش يخدمكم ان شاء الله ويحسن من الخدمات ديالو باش ان شاء الله تلقاو داكشي اللي بغيتو. كاين هاد مانع تسرب الماء سكوتش دو فاس، فيها ديال المترو وفيها ديال 3 متر وفيها ديال 5 متر. كاين هاد المانع باندا مانع الشخير، ها هي كدار في الوجه، وكاين عسل الانسان كتمنع التشخير باش الانسان مابقاش يشخر بزاف. كاين هاد السونيط حتى هو خطير جدا. كاين هاد اللومب هادي كتشعل بالتيليكوموند، بغيتي تشعلها مانيوال كتشعلها، كديرها في البلايص المظلمه، اي بلاصه عندك فيها الظلمه بلا انستالاسيون ديال الضوء بلا حتى شي حاجه. كاين هاد السينتا ليد كتخدم الاعياد ميلاد لي زانيفرسير، ديرها من ورا التلفازه، عندك شي حفله، عندك شي حفله تخرج وليدات نجحوا اي حاجه، يعني كدير لهم اللون اللي بغيتي، الصفار الخضر الاحمر الازرق الابيض، تزيد في الكليراج تنقص. كاين هاد لي سوبلا هادو يلاه جبناهم، شي حاجه سخونه مقراش مثلا طاجين سخون اي حاجه سخونه. كاين هاد اللومب تاما ليد، كاين هذا اللي كيحيد الاوساخ حتى هو خطير جدا، منتج خطير جدا. كاين ايضا هاد الساقه ترونسبارون،
بالنسبه لي فوتو ديال هاد لي زارتيكل راه كنحطوهم في لاباج. دخلوا لاباج انستغرام توب ارتيكل ميزون، لاباج توب ارتيكل، غتشوفوا لي فوتو، تقلبوا بشويه عليكم كل حاجه غيبان لكم التصاور ديالها كيفاش كتخدم وشنو هما هادشي كامل كنديروه على قبلكم. لصقه ترونسبارون، هاد اللصقه لاش كتصلاح؟ هادي تتصلاح مثلا عندك شي طابلو بغيتي تلصقو في الحيط بلا ما تحفر الحيط بلا حتى شي حاجه، عندك مثلا شي شيشه ديال السيليكون مثلا بحال هادي بغيتي تعلقها، عندك مثلا عندك شي حاجه بحال هكا بغيتي تعلقها، اي حاجه بغيتي تعلقها بلا ما تحفر الحيط هادي تكفي. هادي كدير جوج بياسات، وحده كتلصق في وحده وفي نفس الوقت ما كتخسرش لك الحيط. شكرا بزاف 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 على لي كومونتير ديالكم وعلى التواصل الدائم ديالكم. كاين لي هوس ماشينا لافي بكاليتي زوينه مقطنه وفيها سلسله مزيانه، باب الوسط كاين باب الفوق، كاين ديال جوج بيبان، ها هو كاليتي واعره. كاين الريدو ديال الدوش بالاشكال الانواع ديالو 180 وكاين حتى 42. كاين هاد البويوط ديال السخونيه، هذا كتعمرو بالماء سخون وكتكمد به اي حاجه، مثلا عندك شي اهلام في شي بلاصه مثلا اي حاجه، هذا حتى هو راه كاين هادو اغطيه السيليكون متوفرين حاليا بجوج ديال لي كاليتي. الناس اللي كيقولوا لي لا راه لقيناهم بحال لا ماشي بحال، حنا دابا كنحاولوا ما امكن باش تزيدوا تثيقوا في المنتجات وتزيدوا تعرفوا علاش كنوصوكم على حاجه مزيانه. ها انتم كاين هذا وكاين هذا، هما تيبانوا بحال، ها هو نفس اللون نفس كل شيء، ولكن الا مسيتي هذا كيبان لك رقيق، هذا مسيتي كيبان لك غليظ. حاجه اخرى، هذا الا جريتيه شي جره ماشي هي هذيك كيبقى مزيان، هذا الا جريتيه شي جره ماشي هي هذيك كيتقطع. ها هو هذا بثمن، هذا الثمن تقريبا الضعف، الثمن الدوبل، هذا ثمن وهذا ثمن. اغطيه السيليكون هادو لاش كيصلحوا الاغطيه السيليكون؟ تيصلحوا مثلا عندك شي بواطات ما عندهمش غلاق ديالهم، عندك مثلا شي درتي العصير مثلا شربتي بقى لك واحد شويه كديروا في واحد الكاس ولا في واحد الجبانيه ولا في اي حاجه وكتغطيه بهذه الاغطيه كيبقى لك حتى الغد ليه، ما كتضيعش في داك العصير، ما كتلوحوش، فهمتي؟ يعني هذاك العصير ولا هذيك الحاجه ديال الماكله ولا اي حاجه كتبقى محافظه على القيمه ديالها بهذه الاغطيه السيليكون لانهم كيتسدوا باحكام. كاينين هاد الشوفاج ديال السخونيه، هذا الشوفاج ديال السخونيه بالتيليكوموند بالنسبه للناس اللي عندهم البرد بزاف وعندهم لا شومبر ولا الغرفه كتكون بارده كيبغيو يسخنوها، ولا الحمام عندهم سخون عندهم بارد عفوا كيدخل البرد، هذا كتشوفي كتخدمو واحد نص ساعه كيسخن لك هذاك الغرفه وبالتالي كتدخل تتنعس في امان الله. كاين هاد الشوفاج هذا، كاين هاد الشكل هذا بالتيليكوموند، كاين هاد الشكل هذا، كاين هاد الداير، ها هو الفلتر ديال الماء كاين فيه ثلاثه ديال لي كاليتي، كاين كاليتي عاديه وكاين كاليتي متوسطه وكاليتي مزيانه. الفلتر باش كيتبدل راه كاين حتى هو. كاين هاد الرشاش بالنسبه عندك رشاش ديال الكوزينه كيرش لك الماء على حوايجك وكيعمر لك الدنيا، هاد الرشاش اكستونسيون كيتزاد في الرشاش ديال الكوزينه وبالتالي كيولي هاد الماء كيرش وسط لافابو وسط الليفي، ما كيرش لك الدنيا وكيولي مرون لك الامور. يعني شي حوايج منتجات اللي كتسهل الحياه، فهمتي؟ الميني اسبيراتور كتحيدي بها اي حاجه غبرات تفرتيت كما بغا يكون نوعو، في لي كوليس ديال الشراجم فوق لاناب مثلا كليتو فوق لاناب ما درتيش فوق القلع كيبقى داك التفرتيت صعيب باش يتحيد بهذاك الشيته العاديه، كديري هاد الميني اسبيراتور كتخدم الطوموبيل، تخدم فوق الناموسيه بيت النعاس مثلا الدراري عندك شي رونوا لك الدنيا وكيخليو لك التفرتيت، يعني خاصك واحد الصعوبه باش غتشطبي داك الشيء. الميني اسبيراتور كتهنيك، فيها جوج موديلات، كاين هذا الموديل وكاين هذا الموديل. كاين طوندور اي جي تي، هذا كيحبس كيمنع تسرب الغاز، غير كيكون شي فويت في لا قدر الله في التيو ولا في اي حاجه كيقطع الغاز لراسو. كاين هاد الصندوقه صغيره هادي فيها السارود ديالها بالكود، بغيتي تحط شي مجوهرات، بغيتي تحط شي فلوس، بغيتي تحط اي حاجه مثلا. كاين ديال هادو ديال الكبار وكاين ديال الدراري الصغار عندنا، هما غنوريهم لكم اللي هما هادو بالكود، يعني كدير واحد الصوت واعر من تخشي فيها كتسرط لك الفلوس وكتسرط لك حتى الاوراق، دير فيها الاوراق ولا دير فيها نقدا فلوس نقدا. كاين التيو ديال الماء باللي كاليتي ديالهم كاملين، العادي والمزيان والمتوسط،
وكاين فيهم العبارات ديال 15 متر و30 متر و45 متر. كاين منظمه ديال البلاكار ديال عفوا منظمه ديال الفرن والميكرووند حتى هما كيتزادوا تنقصوا على حساب العبار. كاين نشار خطير، ها هو يلاه جا نشار كيتعلق بلا فيسات بلا والو. وعندنا موديلات اخرين. انا غنمشيو ان شاء الله ايطاب بار ايطاب باش نشوفوا كاع لي زارتيكل اللي كاينين هنا في سوق القريعه واللي كاينين حتى في تيطمليل. حطيناهم حاليا، كاينين دابا حاليا بالنسبه للناس اللي قرابين ليهم تيطمليل، الناس ديال المديونه، الكاره، الناس ديال البرنوصي، الاخر اناسي، الازهار، عين حروده، المحمديه، بوسكوره. يعني اللي قريب ليهم لا زون ديال تيطمليل راه ساهله، الطريق الطراجي ساهله والمحل جا باين، يعني تما كاين لاسباس، كاين بزاف الحوايج. اللي قريب ليه القريعه راه غادي يجي هنايا النواحي ديال القريعه وقريب لك القريعه، جي القريعه مباشره. نفس لي زارتيكل اللي كاينين حاولنا نحطوا نفس لي زارتيكل باش اللي بغى شي حاجه ياخذها. كاين مساحه الدجاج الاصليه، هاد مساحه الدجاج كتمسح لك الدجاج من دو فاس بطريقه سهله وبسيطه، وفي نفس الوقت ما كاليتي واعره، ماشي هذيك الكاليتي اللي كطيح وكتبقى مدار معاها وكتعصبك، هذه كاليتي واعره. كاين هادو لي ساشي تيداروا في الماكينه، مثلا عندك شي قميجه بغيتي تحافظ عليها، شي زيف، شي حاجه بغيتي تحافظ عليه، هذا كديروا وسط هاد الساشيات وكتلوحوا في الماكينه. كاين هاد البروسه هذه كتحيد الخمله، مثلا اللي عنده شي قط مثلا ولا عنده خمله في الحوايج وداك الشيء كتحيد بهاد البروسه هذه. وفي نفس الوقت كتعاونك باش تحافظ على هذاك الثوب مثلا فوتوي ولا اي حاجه. كاين موزع الصابون اوتوماتيكي كتعطيه يدك كيعطيك الصابون. لاباري ايرويك كتخلي لك ريحه زوينه في الدار، كترش كتبروغراميها نص ساعه ولا ساعه ولا 3 سوايع. كاين هاد الرشاش السخان ديال الماء كتدوزو بلا انستالاسيون بلا حتى شي حاجه، مباشره كيعطيك الماء سخون. الا ما عندكش الماء سخون في الكوزينه ولا في الحمام وخفتي من كثره الانستالاسيون تحفر الحيط وداك الشيء، هذا مباشره كتجي كتركبو كدوز ليه الماء وكدوز ليه الضو ديالو كيخدم مباشره. منظمات ديال الحمام ديال شيشه الاسنان ها هما راه كاينين بالاشكال ديالهم الانواع ديالهم. البروسه ديال السيليكون حتى هي راه جات، كانت تقادات هذه اللي كتمنع باش ما كتشدش العفونه، هذه خطيره جدا وكتوصل للبلايص الصعاب اللي ما كتوصلهمش الشيشه العاديه. سطل ديال السيليكون اللي تيتجمع، كاين اللي كيصبر المسخون، هذا راه جبناه كان ما بقاش عندنا. لي زاكسيسوار حلي هذا الاكسسوار ديال الحمام، اكسسوار ديال الحمام ما كيصديش، مضمون مدى الحياه. ملي كنقولوا شي اكسسوار مضمون مدى الحياه يعني عارفين لا كاليتي ديالو تبارك الله. جبد السياسين، جبد كاليتي واعره. اشنو فيه هاد الاكسسوار؟ فيه بورت بابي جينيك، ها هو فيه علاقه فوطه دايره، ها هي فيه صابونيه، ها هي فيه منظمه ديال شيشه السنان، ها هي فيه علاقه فوطه طويله، وفيه علاقه ديال البينوار. 6 ديال البياسات، 6 والومنيوم اصلي، الومنيوم اصلي، هاو الومنيوم اصلي ماشي مصبوغ، ماشي غير دوزيام شوا، بروميير شوا، مضمون مدى الحياه. واخا تكون اون فاس مع البحر عندك الميديتي كيدوشوا الناس بزاف في الحمام، الناس اللي خداو لي زاكسيسوار الحمام وصداو ليهم، ها هو الحل. هذا نضمنوه لكم، اي حاجه طرات فيه ديالنا. كاين هذا، كاين كوانات ديال الالومنيوم حتى هما ما كيصديوش، اللي بغى انسان ياخذ لاكان. كاين فيه هذا الشكل 3 طبقات وفيه ديال 2 طبقات. كاين ستوب ديال الفوطه، ها هو كتعلق فيه فوطه، كاع لي فوطو هذا الشيء راه كاين. اللي بغى لي زاكسيسوار مثلا بغى هذا الاكسسوار بغاه بوحدو، بغى علاقه فوطه بوحدها، بابي جينيك بوحدها، كل حاجه بوحدها راه كاينه. انا كنوريكم دابا داك الشيء اللي كاين، وديك الساعه اللي بغيتو راه كاين. كاين هذا مانع الحشرات بيو، ها هو مرخص من طرف وزاره الصحه، LTH اوريجينال ماشي داك الشيء العادي، ها هو خطير جدا. وجربوه الناس وصيفطوا لنا دي ميساج وحطينا لي بروف كومونتير، لي كومونتير حطيناهم الناس اللي خداو هذا وجربوه وقدا لهم الغرض، راه محطوط. كاين هذا ديال سرق الزيت حتى هو خطير جدا، ها هو كيحيد سرق الزيت الصغير والكبير وجميع الحشرات. كاين علاقه الكراطه الومنيوم، ها هي كاين علاقه الكراطه بلاستيك، حنا كنصحوا بالالومنيوم هذا لان هاد العلاقه ديال الكراطه بلاستيك فيها بزاف ديال الماركات. كاين الكاليتي العاديه كدير فيها الكراطه هنا كتهبط،
كدير فيها الكراطه هنا كتهبط، فهمتي؟ يعني ما كتشدش مزيان. ديال الالومنيوم كتشد مزيان. وكاين واحد النوع اخر عندنا ولكن ما بقاش، غتلقاوه في المحل ديال تكملي ان شاء الله، غادي نجيبوه وغنجيبوه حتى هنا ان شاء الله. الاسبوع المقبل غادي يكون عندنا هاد العلاقه ديال الكراطه. اما الشيء الاخر كلشي كاين الكريك ديال الثقل حتى هو كاين. النشار، الناس اللي سولونا على النشارات كيتجمعوا، هما راه جاو، كانوا ما بقاوش، هما راه جاو دابا حاليا. فيه 3 متر و20 كيتجر وكتسالي منه كترجعوا فيه 4 ديال لي فيل، 4 ديال الخيوطه. كاين النشار ديال الكابل، ها هو ديال واحد حتى هو كيتجمع بسهوله بطريقه واعره. كاين النشار على جوج، هذا ديال اللهجه، ها هو كان ما بقاش تقاده. علقات الصنداله فيها الكاليتي العاديه وفيها الكاليتي المزيانه، ها هي هما اللي بغى الكاليتي العاديه بغى الكاليتي مزيانه. كاين تبارك الله لي سانتر نشارات على الاشكال والانواع ديالو. مانع الحشرات راه فيه الكاليتي العاديه، باقي الكاليتي العادي ديال هذا ها راه هي، ها هو مانع الحشرات. بالنسبه للناس هذا لاش كيصلح؟ هذا كيصلح بزاف سيرتو ايامات البرد. مثلا عندك البرد، عندك الباب كيدخل الهواء، كيدخل البرد، ولا الشرجم كيدخل البرد. عندك شي فجوه ما بين الباب والكادر، ولا شي فجوه ما بين الشرجم والكادر مثلا، ولا كيدخل الغبره بزاف. مثلا حداكم البني مثلا، ولا شي واحد كيبني كتدخل الغبره بزاف، سيرتو هاد الشقاق هادو التحتانيين كديروا تحت الباب ولا ما بين الشرجم كوليس ديال الالومنيوم والكادر ديالو، وكتسد الشرجم وكتسد الباب بكل اريحيه. كاين كاليتي مزيانه هذا زوين، وكاين هذا العادي ديالو. هاو اللي كيبغي الكاليتي مزيانه كاينه، اللي كيبغي العادي راه كاين، كلشي كاين الحمد لله. كاين هاد بالحزاره، الحلفه ديال الظهر بالحزاره كاينه موجوده. كاين تبارك الله واحد التنوع كاين واحد التنوع. معسه الثومه اللي كنت هضرت لكم عليها، ها هي معسه الثومه، وها الكاليتي العاديه، ها هي الكاليتي ديال 13 درهم. ها هي اللي كيبغي كاليتي عاديه كيقول لك لا راه شفتها ب 13 درهم. فرق كبير ما بين هذه وهذه. هذاك الشيء شحال حنا كنحاولوا ما نبارطاجيوش الاثمنه بزاف، لان الفرق في الاثمنه كتلقاه ما يمكنش يبان لك من الفيديو، خاصك تجي ويبان لك الفرق. يعني ملي كتشوف البرودوي وكتقلبو وكتمسو وكتجبد الاخر وكتمسو وكتقلبو كيبان لك الفرق. داك الشيء علاش حنا ما كنبيعوش الوهم هنايا للناس، نقول لهم حاجه وفي الاخر يجيو نعطيهم حاجه اخرى، ولا نبغيو نغروهم بالاثمنه نقول لهم جيو عندنا الرخاو هذه وهذه وهذه، وفي الاخر نقولوا لهم السلعه تقادات ولا شي حاجه. لا، حنا عندنا الحمد لله المصداقيه، وداك الشيء كنحاولوا نعرفوا بالمنتجات ديالنا. والاثمنه راه ما نتوحلوش فيها، اكيد حنا دايرين مجهود كبير باش كنديروا واحد المحتوى هادف وزوين. من غيجيو انسان المحل ضروري غادي نتصايبوا معاه، نديروا معاه ثمن زوين، نبغي نولفوا المحل. يعني غنبغيو نديروا مجهودنا باش نحافظوا على الكليان باش يبقى ديما يتقدى عندنا. واهم حاجه اللي كنركزوا عليها هي الجوده، ماشي هو الثمن. كنركزوا على الجوده. انسان لا عندك كاليتي زوينه وبقى دائما يعني تيشكر هذيك الحاجه خدامه ليه، تيبقى دائما يجي عندك وتصيفط لك ناس اخرين وانسي دو سويت. بحال هكا انسان تينجح وتيزيد لقدام. هذا هو اللي كاين. المهم بلي نكملوا، كاين هاد السيبور هادي كتعمر بالصابون ليكيد هنا حلفه. بالنسبه للسيدات اللي تيبغيو شي مثلا يلبسوا ليدام بيديهم وداك الشيء، هادي كتحافظ لك على يديك باش ما كتبقاش معرض بزاف ديال لي برودوي، ها جافيل ها تيد ها بزاف ديال الحوايج. هذه خطيره جدا، كتعمر وكتغسل بها بالسيبور ديالها وكيبقى فوق البوطاجي منظم بواحد الطريقه اللي زوينه وعمليه. كاين هاد المضاي تاع الماس فيها الاشكال ديالها، فيها الشكل هذا، فيها الشكل هذا، فيها ديال الضوء. كاين هاد القطع ديال الفريت والبصله هذونا معروفين. كاين هاد المولات ديال الكيك ديال القلوبه، كيدير قلب، يعني يكفي انك دير لاباط وكتخويها في وسط هاد القلب وكيعطيك 3 القلوبه، صغير وكبير وموين. الله يجعل ايامنا واياكم كلها فرحه. كاين هاد العطريه ديال الشميشه، فيها ديال 6 وفيها ديال 12، فيها الكاليتي العاديه وفيها المزيانه. كاين هاد المنظمات هادو ديال البلاستيك، هادو كاليتي زوينه ديال تركيا، وتقدر تحط وحده فوق وحده ولا تاخذ سيري بحال هكا. ها هما كاين هادي على 3 وهادي على 4. كاين منظمات ديال لي كابسول حتى هما راه كاينين. ما كاين الصابون اللي تتجمع حتى هي راه كاينه. الفواحات بالاشكال ديالو اللي كيبغي يخلي ريحه زوينه في الدار، مثلا يدير واحد الريحه زوينه وفي نفس الوقت تتعطي واحد الطاقه ايجابيه في الدار. ها هما كاينين الشكالات ديالهم، كاين الصغار وكاين الكبار.
هما الكبار وها الصغار ديالهم كاينين. كاين هاد فواحه قمر كتشعل بالضوء حتى هي كتعطي واحد الديكور واعر. كاين هاد القمر على قوه الله اكبر حتى هما زوينين. كاين تبارك الله واحد التنوع كاين ما يدار. فبالنسبه للناس اللي غادي يجيو عندنا المحل اللي قريب لهم محل التكم الليل، ان شاء الله راه غادي نحاولوا ما امكن نحاولوا السبت ان شاء الله نديروا افتتاح. يلا ها هي لا دات نديروا واحد التحدي، واخا باقا لينا اللقطات الاخيره. ان شاء الله السبت غادي يكون افتتاح محل تكم الليل ان شاء الله. كلكم مدعوين، مرحبا بكم ان شاء الله، تشرفونا وغنكونوا سعداء بالحضور ديالكم. اللي بغى يجي لمحل القريعه مرحبا به ان شاء الله. نلقاوكم بخير وعلى خير. والمحل راه ان شاء الله غادي نديروا لايف مباشره من تما، وغادي نوريوكم كاع لي ديتاي. اللي عنده شي استفسار ولا تساؤل يحاول يتواصل معنا عن طريق الواتساب عن طريق الخاص. وشكرا لكم بزاف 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 على الدعاوي ديالكم، على التفاعل ديالكم، على لي كومونتير الزوينين، وحتى لي كومونتير الاخرين راه كناخذوهم بعين الاعتبار وكنحاولوا نحسنوا من الخدمات ديالنا. شكرا لفريق عمل توب ارتيكل كاملين كبير وصغير، لانه تيدير مجهودات جباره باش يلقاو هاد المنتجات، باش غنستفوا، باش كنديروا بزاف ديال الاستعدادات باش كنستقبلوا الكليان. كان معكم امين فريق عمل توب ارتيكل. شكرا لكم والسلام ورحمه الله تعالى وبركاته.